الناس، معكم فاتن من قناه فاتن. اليوم غنديروا هذا اللوك هذا مكياج يومي اللي تقدروا تخرجوا به ديما ولا يكون عندكم ان ايفينمون. علاش لا ما ديروش؟ بقاو معنا حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا المكياج كامل، وان شاء الله في الاخر ديال الفيديو غادي تكون مفاجاه. وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وتضغطوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كاع الجديد ان شاء الله اللي غادي يبقى نلوح في لاشين. غادي ناخذ البرايمر. هاد البرايمر هذا ديال ميبلين ناخذ. غادي ندير هنايا في لا زون تي، هنا فين كيكونوا عندنا لي بواغ شويه محلولين. بالنسبه للفون دو تان اللي كندير ديال جولدن روز كيجيني خفيف وزوين لابو، يعني ماشي غيسمرني، ما كيتغيرش مع الجو. غادي ناخذ الكميه اللي حتى كندوزها على الوجه كامل. عاد كناخذوا بيوتي بلانزر، هي اللي كنبلاندي بها لي فون دو طون هكا، وكندخل فون دو طون ماشي كنمسحو هكا، ما كنمسحوش ولكن غير هكا، غير كندخلو الفون دو طون فوق. كي قلت لكم انا حجباني كنصاوبهم باناستازيا. لا ريفيرونس عندي دارك براون. كناخذ بهذا البانسو هذا كناخذ كونتيتي، كنمسح شويه هنايا عندي، وابخي كنبدا من هنا وكنطلع هنا الفوق، يعني بحال كنتراسي الفوق ديال الحاجب والاخر ديال الحاجب، فوالا. وكنبدا كنعمر او ميم طون كنعمر، انا كنمشط باش كاع داكشي اللي زايد يتحيد. غنجي هنايا الاول ديال الحاجب، وكيف قلت لكم الا بغيتو غير فيديو بوحدو ديال الحجبان راه ندير فيديو خاص غير برسم، طريقه رسم ديال الحواجب. فوالا كتجيو هكا. هنا غير كتبداو بحال داكشي اللي عندكم في البانسو، ويدكم ما كتبركوش عليها، يدكم كتكون فريمون خفيفه. وهنايا غادي تجيو غير داكشي اللي هنا عندكم في البانسو وكدوزو. من بعد كناخذوا هذا الكاموفلاج هذا كيكون اونتي سيرم كاموفلاج. غادي ناخذوا بهذا البانسو هذا وغادي نجي تحت الحاجب ونرفعنا. يدي كتكون خفيفه وكنحاول نقادو، وحتى الا كانوا هنا شي شعيرات رقاق راه كيتدربوا. داكشي علاش قلت لكم خاصو يكون كاموفلاج، ولا داك يعني كاموفلاج تكون لا تكستور ديالو ثقيله. لا مزيان هذاك الكاموفلاج. غادي ناخذ كونسيلر عندي انا ديال برو كونسيل. غادي نجيو من هنا وما الا كان عندكم هذا، ولا كنتو غتاخذوه ما ديروش بزاف حيتاش كيكون كتير. هكا عاوتاني هنا تحت عينينا في المنزل باش ميبقاش عندنا الخطوطه اللي كيكونوا هنا تحت العين. دابا بقى كندوز هذا فوق عينينا. المرحله الجايه شنو كنديرو؟ كناخذوا لا بودغ ليف. انا كنستعمل هذه ديال ريفولوشن اللي زوينه بزاف، بعدا انا كتعجبني. غادي ناخذ هذا البانسو هذا هكا، ما كنديروش كنديروها حتى هنا لتحت باش هذوك الخطوطه كيف قلت لكم اللي باش ما نخليوش قبيله ما يبقوش ما يخطوش، سورتو اللي وجهها كيعرق لها بزاف، يعني عندها لابو غراس راه كيبقاو باينين. هنا نديرو مزيان لا بودغ لي. بوغ لي فار بوبيير اللي غادي ندير فوق عينيا غادي ناخذ اون باليت اللي فيها لي فار بوبيير مات، حيت كيف قلت لكم هذا ماكياج يومي ما نقدرش ندير لي كولور ايريزي. غادي ناخذ هذه ديال ريفولوشن. لا ريفيرونس ديالها بازيك مات، فيها لي كولور كلهم مات. اول لون غادي نهز بهذا البانسو هذا، غادي نهز هذا اللي غادي يميل لورانج، وغادي نحيد كاع داكشي اللي زايد عندي في البانسو وغادي ندير هنايا. ثاني لون اللي غادي ناخذ هذا اللي غامق شويه اللي بهذا البانسو هذا،
فوالا غادي نهز وغادي نجي هنا. الاولاني درتو في البوبيير كامله، والثاني غادي نجي تحت من هنايا وغادي نجي وغادي نبدا كنبلاندي فيه. الثالث لون اللي غادي ندير هذا اللي غامق شويه على اللون اللي خدينا، وغادي نهبط به هنا لتحت هنا. ما حدي كنهبط من عينيا وانا كنغلق اللون، وغادي ناخذ بنفس البانسو غادي ناخذ هاد لا كولور هادي اللي كتكون فاتحه، غادي نديرها في لا بوبيير موبيل باش تفتح ليا العين هنا. نخدم تحت عينيا بهاد البانسو هذا اللي كيكون رقيق. غادي ناخذ لا كولور الاولى اللي درت وغادي نخدمها هنايا. درنا الفوق هما اللي غادي نديرو لتحت. دابا غادي ناخذ هاد اللون اللي غامق وغادي نجي ثاني هنا. كيديروا الكحل يديروا الكحل، اما اللي كتبغي تكحل عينيها غير بكرايون بيج، انا كندير هذا ديال جولدن روز بيج ماشي بيض بيج. كنجي هكا كندير به عينيا. والماسكارا كندير هذه ديال لوريال لاش بارادايس لايت، يعني ديال دو بال. كناخذ هاد لا ريفيرونس هذه وكنديرها هنا في الكورنر ديال العين غير باش كتعطيني اضاءه في الاول ديال العينيه، وكنديرها هنا تحت من حاجبي. ناخذ دابا فراجو ديال يانوان لا ريفيرونس ديالو واحد فيريشي. نحط هاد البانسو هذا كنضحكو هكا باش كيبانو لكم لي بوميت. بوغ الغوج على لافغ ولا الكلوس غادي ندير هذا. انا كنخرج في النهار، الا كنت غادي نخرج النهار كله كنفضل انني ندير هذا حيت كيبقى تقريبا ملي كنخرج حتى كندخل الدار. هاد لا ريفيرونس هذه ديال ميبلين 15 كون ان جيفوي. هاد الجيفوي اشنو غيكون فيه؟ غادي يكون باك ماكياج ان شاء الله اللي غادي يكون فيه ان بو دو تو. اشنو فاش غيكون في هاد البوكس هذا كيف ما كتشوفوا تكون فيه هاد لا باليت هادي ها هي لي كولور اللي فيها. غادي تكون فيه عاوتاني هاد لا باليت هادي اللي خدمت بها في الفيديو. غادي يكونوا فيهم غنوريكم مزيان هاد لي فوسيل. انا هادشي كامل غادي تلقاوه ان شاء الله في انستغرام ولا في لاباج ديالي سور فيسبوك اللي غادي نخلي لكم حتى الشروط ديال لي روج عليغ هادو. كاين لون اللي تقدروا ديروه في لون ديال شي عراضه، وكاين لون انكم تقدروا ديروه في المكياج يومي اللي بحال اللي درت. غادي يكون فيها جوج ديال البيوتي بلاندر اللي كيجيو بحال هكا. غادي يكون فيها هاد الفون دو طون اللي واعر بزاف ديال نيكس. غادي يكون فيها هاد الكونسيلر ديال كاتريس كاموفلاج، وغادي يكون فيها هاد الماسكارا هادي ديال بينيفيت. بالنسبه للشروط كيف قلت لكم غادي ان شاء الله غادي نكتبهم كاملين في لاباج سور انستغرام اي سور فيسبوك. واللي غادي تربح يعني ما غادي تخلص حتى شي حاجه ان شاء الله. الجيفوي غيكون في المغرب كامل، ما غادي تخلص حتى شي حاجه. انا اللي غادي نتكلف بلي فري ديال لا ليفريزون، ما غتعرف فيها غير الكادو ديالها يوصلها حتى لباب الدار. هذا كنكون ساليت اللوك النهائي ديالي ديال مكياج يومي. نتمنى انه يكون نال اعجابكم. نتمنى انكم تشتركوا عندي في القناه، تفعلوا زر الجرس، وما تنساوش تابوناو عندي في انستغرام.